عروض استثنائية ابتداء من السبت المقبل ان شاء الله الى غاية 30 في الشهر 6 ان شاء الله. غادي تلقاو جميع المنتوجات اللي كتشوفوا هذا الكتالوج في جميع المتاجر ديال كازيون. غادي نبداو على بركة الله بهذا البلاطو ولا الصينية، الثمن ديالها 20 درهم عوض 30 درهم، ناقصين فيها 10 دراهم على الثمن الاصلي. وكاينه هذا الشكل الطويل والشكل الدائري هكا، الثمن ديالها 30 درهم عوض 40 درهم، ناقصين فيها 10 درهم اللي ناقصين فيها حتى هي، والقطر ديالها 30 سنتيم. وكاينين هاد الكيسان ديال اتاي، الثمن ديالهم 14 درهم عوض 20 درهم، ناقصين فيهم 6 دراهم ل6 الكيسان. وكاينين هاد الكيسان ديال العصير ب9 دراهم عوض 15 درهم، ناقصين فيهم 6 دراهم اللي ناقصين فيهم، وثلاثة الكيسان، ثلاثة الكيسان ديال العصير ب9 دراهم. وهاد الغلايل السخان الماء كهربائي الثمن ديالو 90 درهم، راه باقي في التخفيض، سيروا ليه الناس اللي كيسولوا عليه راه كاين باقي في التخفيضات، نمشيو ليه قبل ما ترجع الثمن الاصلي، راه الثمن الاصلي ب 140 درهم، دابا ردوهم غير ب 90 درهم، راه 2 لتر راه كبير ديال inox و 1500 واط. كاينه هاد العصاره ديال القهوة حتى هي ب 65 درهم عوض 80 درهم، ناقصين فيها 15 درهم اللي ناقصين فيها. وغنفوتو للفريغو او للمجمد، الثمن ديالو 1490 عوض 1890 درهم، ناقصين فيه 400 درهم اللي هي 8000 ريال اللي ناقصين في هذا الفريغو. والمقاس ديالو في العلو ديالو 84 سنتيم فاصلة 5، وفي العرض جهة الحيط 42 سنتيم فاصلة 5، والعرض الامامي 45 سنتيم فاصلة 3. وللتذكير الثمن ديالو 1490 او نقولوا 1500 درهم عوض 1890 درهم، راهم دايرين فيه ال solde. وفيه بصراحة كيف كتشوفوا في الصورة هنايا داير بحال الثلاجة، زوين منظم، راه 90 لتر. وغنفوتوا لهاد الريدوات ولا الخوامي، الثمن ديالهم 129 درهم عوض 199 درهم، ناقصين فيهم 70 درهم اللي ناقصين فيهم. والمقاس ديالو في الطول 2 متر فاصلة 40، وفي العرض متر و40، يعني كيجي جوج pièces، يعني كل واحد في الطول ديالو 2 متر فاصلة 40 على متر و40. وكاين هاد الغطاء ديال السرير لشخص واحد، يعني بلاصة واحدة ب 79 درهم عوض 129 درهم. وغنفوتوا لهاد المجوره، الثمن ديالهم 139 درهم عوض 189 درهم، ناقصين فيهم 50 درهم اللي ناقصين فيهم، راهم كبار. الطول ديالو 69 سنتيم على 38 سنتيم جهة الحيط، والعرض جهة العرض الامام هكا ب 38 سنتيم، راه فيه 4 المجوره. وكاين هاد العربة التسوق اولا الكروسه ديال التقضيه ب 89 درهم عوض 129 درهم، ناقصين فيها 40 درهم اللي ناقصين على الثمن الاصلي، راها كبيرة، الطول ديالها 98 سنتيم في الطول ديالها، وفي العرض 30 سنتيم. وغنفوتو لاخر الواجهة هنايا اللي هي هاد السجادة الحمام اولا الطابي ديال الحمام ب 55 درهم عوض 90 درهم، والمقاس ديالها 60 سنتيم في الطول وفي العرض 40 سنتيم. كتجي بصراحة المنظر ديالها انيق، حتى الالوان يعني الاغلبية الالوان اللي موجودين في جميع الحمامات تقريبا، يعني ال gris وال beige فنه. والثمن للتذكير الثمن ديالها 55 درهم، ناقصين فيها 35 درهم اللي ناقصين على الثمن الاصلي. وفيها بجوج الالوان، كاينه هاد ال gris وكاين في هاد الزرق، يعني جوج الاختيارات اللي موجودين فيهم. وغنفوتوا لهذا الجهاز تنظيف الاسنان، وبالخصوص اللي دايرين les packs هكا، الثمن ديال هذا الجهاز 129 درهم عوض 199 درهم، ناقصين فيه 70 درهم اللي ناقصين فيه اللي هي 14% اللي ناقصين في هذا الجهاز. بصراحة واعر هذا، كاين قمة بين السنان، الفن. وهاد العروض كما قلت لكم راه استثنائية ابتداء من السبت المقبل الى غاية 30، ولكن نقول لكم حتى النفاذ الكمية، يعني غير مطولين على حسب يمكن واقيلا العيد مطولين هاد المدة ديال العرض، ولكن راه حتى النفاذ الكمية. الا عجبكم شي منتوج مشيو نهار السبت بالضبط، مشيو في الصباح باش تلقاو المنتوج، حيت بزاف كيقول لي مشينا للكازيون وما لقيناش هذا المنتوج وما لقيناش هذا، ولا راه يمكن واقيلا كتعطلوا، واخا تسمعوا الى غاية 30، ولكن راه حتى النفاذ الكمية، يعني غير في حاله ما تباعش داك المنتوج راه غادي يبقى حتى 30 في الشهر، ولكن الا تباع راه صافي واخا تمشيو راه ما تلقاوش. وهكا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، والى الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم.